لا تزال السردة ولا أزال أنا معها، أنا معها. بعتذر فيروز بس رح ضلني شوفك كافر، بخلط سياسة وفن بعكس الوسوف وماهر، أنا بالغ قادر على الانتقاء، أي تطرف هو بعد جديد عن أي نقطة التقاء، عدوي نفسه بس طبيعي يزيد على عدوي عدو، طالما علقانين بساحة بدينا وبدو، بعدين اللي كيف أنا الخارج عن المألوف، شو بنعتبر المواطن الطبيعي يكون مخلوف، اللي سرق وباع أرضي دنسها وقدسها، طلع نفس الجحش القاصف غزة عم يضرب حرس، تعب يا حمار ملعب سبك فيك العين، لما كنت تحضر بقوش انت كنت عم تحضر دوريت، بقله راحت الارض يا تيس، بيقلي فداك لو ثورة شيطان كنت بتلاقيني مرجوم من تاك، عم واجه الصراحة بالوقاحة، مثل لما بتقارن بين لتلتة واوباما بيصير دراما، صرت عم عض على الدرس، بلتت البلد تاعت كم عرص، سحب لون وشي بس تعودت على القرص، انا سوري ما بيعني اني قابل للاتلاف، بالعكس مرن كلبة فلات زتني بشارع اللي فلات، انا سوري هاد ما بيعني اني قابل للاتلاف، ولا تزال السردة ولا ازال انا معها، انا سوري هاد ما بيعني اني قابل للاتلاف، بالعكس مرن كلبة فلات زتني بشارع اللي فلات، انا سوري هاد ما بيعني اني قابل للاتلاف، ولا تزال السردة ولا ازال انا معها. ما عم سب لا فنان ولا فن ولا سياسي ولا كلب، ماني مأذي بس حظي مخفي كالنرد، عشرة قوم جبت قوم انا حربوق بدي مين يهديني، ادمي عشوائي عشوائي حينادولي المهدي بديني، بهدي بتحياتي فالسلام على اللاحق بالهدى، رجل ديني بيحكي الهبلة مذكرة هبل، هبت ريح اكلت هوا اخذت حبة وطلعت تتظاهر غير شكل لا تسرد خد شي دوا، مطول اظافيري مشان نكش مشاكل تحت فركوت، البقر على اليمين ليش رايح تحلب بالدور، اذكر الموت بيجيك راكب على التابوت، كيف بتخبي راسك تحت الاحرام والراس كاشف المحجوب، حط الكاسة بالمقلوب، نادي ويجا بيطلع ضابط، بالبلد المضروب بيناتنا هو بيطلع ضارب، هل اذا بتحل المي السخنة كنت بتبرد، بين النصرة والنصرة حضل كل حياتي اسرد، انا سوري هاد ما بيعني اني قابل للاتلاف، بالعكس مرن كلبة فلات زتني بشارع اللي فلات، انا سوري هاد ما بيعني اني قابل للاتلاف، ولا تزال السردة ولا ازال انا معها، انا سوري هاد ما بيعني اني قابل للاتلاف، بالعكس مرن كلبة فلات زتني بشارع اللي فلات، انا سوري هاد ما بيعني اني قابل للاتلاف، ولا تزال السردة ولا ازال انا معها.